السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخواني الكرام. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش غنصايبوا هذا الموقد ديال الطهي. أول حاجة تراقبوا المصباح اللي غيعطينا الإشارة بأنه راه خدام. ما تيشعلش المصباح، إذن أول حاجة غادي نشوفوا هي الكابل. أول حاجة غنراقبو نعبرو la résistance ديال المقاومة الحرارية، ناخدو القياس ديالها ونشوفوها تتعطينا مزيان. تنمشيو نشوفو المؤقت حتى هو مزيان. تناخدو القياس ديال الكابل ن vérifier حتى هو ونشوف واش مزيان ولا لا. المهم جهة تتعطي وجهة لا. دابا تأكدنا من الكابل خايب، كابل خاسر، نقطع الكابل نحيدو وندير كابل اخر مزيان، ناخذ واحد اخر مزيان. نتأكد منه بأنه راه خدام مزيان. نفك هاد الكابل مزيان ما تبقى منه الاول اللي كان من قبل، ونحتفظ بهادو تيطونات. ومن بعد ترجعو كيف ما كان او ندير السلك واللحم. مرحبا بكم اخواني ومرحبا بالتعاليق ديالكم. الى شي واحد بغى يصيب شي واحد بحال هذا وبغى شي استشاره او شي حاجه بحال هكا نفيدو، علاش لا. من بعد ترجع الخيط كيف ما كان، نرجع ليه التيطونه ديالو من جديد ونزير عليه مزيان وندخلو بشكل جيد. وتلاقي الأسلاك مع بعضهم كيف ما كانوا في الأول. ناخذ ال phase مع ال phase وال neutre مع ال neutre. نلاقي الأسلاك مع بعضهم مزيان، وتندخل هذيك القطعة ديال الألومنيوم الصغيرة ونورك عليها بال pince مزيان حتى تلصق. كيف ما قلت لكم نرجع الفاز مع الفاز والنوتر مع النوتر، ويبقى ليا la terre حتى هو ن brancher كذلك. la terre مهم وضروري في هاد الموقد الكهربائي. ترجع الأسلاك كما هي، تلحم، تندير لهم ال soudure. ضروري ما تسوديهم باش ما يبقاش مشكل ديال isolant، باش ما يبقاش isolé. وتندير لهم سكوتش، نغطيهم مزيان بسكوتش. كل واحد ندير ليه هاد العمليه هادي ونركب la terre بال vis ديالها، نزير عليها مزيان بال vis. وهذوك الاسلاك نركب ليهم العازل الحراري، ضروري نرجع ليهم العازل الحراري ديالهم. هذاك العازل الحراري ضروري يرجع. وتنجمع ما بين الاسلاك كاملين وندير ليهم صمته او كوليه صغيره باش تشد الخيوط مزيان، باش ما يمشيوش يتقطعوا ولا يتحيدوا من بلاصتهم. بهذه الطريقه اخواني نكونوا قد اصلحنا هذا الموقد الكهربائي. كل واحد وكيفاش كتكون الاعطاب ديالو. كاين اللي كتكون la résistance ديالو محروقه، كاين اللي كيكون المؤقت مثلا خاسر، اما مزولي اما تحرق مع الشرارة ديال الكهرباء. كل والمشكل عنده كيفاش داير. المهم اي تلف او اي عطب له الحل. بعد ما انتهينا نجربو ونشوفو واشنو مزيان ولا لا. ها المصباح او ال LED شاعله دابا مزيان، طالع الحرارة تيسخن. اللي عجبو هذا الفيديو هذا ما عليه الا يدير like ويشترك معايا في القناة باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله في الفيديو الجاي. والسلام عليكم.